أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان أحد المشايخ يقول على وسائل التواصل الاجتماعي: حيثما يجري الفساد في العالم أو حرب تدور فسببها القاديانيون، بل وكان يحمل الأحمديين مسؤولية الفساد الحاصل في فلسطين الآن. ثم كان يبني عليه وفق طريقة المشايخ المعروفة عموما، ليقول للناس أن يتعاملوا مع الأحمديين بهذه الطريقة المؤذية أو بتلك، وأن قتلهم يجوز. على أي حال، هذا هو طريقهم وهذا كلامهم، وهذا ما يظل الذين يدعون أئمة الكفر يقولون به منذ بداية الأحمدية. ولكننا بحمد الله مؤمنون بهذا المسيح والمهدي الذي علمنا أن نسمع كلمات هؤلاء الخرافية المسيئة، بل أن نرى محاولاتهم العملية لإيذائنا، فعلينا العمل بالصبر والدعاء. هؤلاء هم أئمة الكفر الذين حرضوا المسلمين الأبرياء بنشر الأكاذيب عن الجماعة الأحمدية. قد يعتقد عامة الناس بسبب قلة معرفتهم أن الأحمديين في الحقيقة يرتكبون الإساءة إلى الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، لذلك يجب معاملتهم بالطريقة المذكورة، وأن ما يقوله المشايخ فهو صحيح. هذا هو حال عامة المسلمين، ولكن العارفين من المشايخ يعلمون في الحقيقة أن ما يقولونه ليس له أساس متين، وإن إثارتهم الناس ليس إلا لنشر الفساد، وذلك حتى تظل منابرهم في مأمن ولا يهزهم أحد من مناصبهم، والله أعلم ماذا سيصنع بهم. أما واجبنا فهو أن ندعو، كما قلت في خطبة العيد أيضا أن المسيح الموعود عليه السلام قال: ادعوا للأعداء أيضا. فإننا داعون وندعو وسنظل ندعو. أما هذه المعارضة فليست بشيء جديد علينا، إذ إنها بدأت منذ زمن المسيح الموعود عليه السلام،
الذي يتعرض للهجوم كما يتعرض له من يأتون للاستماع إلى أقواله. هناك بعض الأشخاص الذين يأتون إلى جلساتنا ليروا ويسمعوا ما نقول، وليس بالضرورة أن يقتنعوا به، لكن هؤلاء المشايخ يخافون من أنهم إذا سمعوا كلمات حضرة الميرزا المسيح الموعود عليه السلام فسيبايعونه، لأنهم كانوا يعلمون أن الحق معه عليه السلام، لذلك كانوا يمنعون الناس من وصولهم إليه ويهاجمونهم. فلم يكونوا يمنعون الناس، بل وكانوا يهاجمونهم. ومع كل ذلك فإن المسيح الموعود عليه السلام ظل يدعو لهؤلاء الممانعين والممارسين الشدة والقسوة، وإنه نتيجة لتلك الدعوات فقد انضم بعض هؤلاء إلى الجماعة رغم المعارضة، وينضمون إليها الآن أيضا. فلن نتكلم ببذاءة رغم هذا التصريح للمولوي، أو لن نستخدم لسانهم، بل سوف نظل ندعو الله فقط رغم ذلك. وكما شاهدنا دوما أن من هؤلاء أنفسهم صدر الحب، وسيترشح في المستقبل أيضا إن شاء الله. ورغم سماع كلام لاذع من هؤلاء ندعو الله للعوام، أي عامة المسلمين، ونتألم بمعاناتهم، لأن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام قد علمنا ذلك فقط، وقد قال له الله تعالى أن مظالمهم تنجم من سوء فهمهم فقط. وبدافع الحب للنبي صلى الله عليه وسلم الذي يدعون، وسواء عملوا بحسب ذلك أم لا، إلا أنهم يدعون حب النبي صلى الله عليه وسلم حتما، لذا يجب ألا ندعو عليهم. وبهذا الخصوص ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه حدثا قائلا: كنت طفلا وأتذكر أن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام كان عائدا من مأدبة في لاهور، ورأيت الناس يسبونه واقفين على سطوح بيوتهم عند مروره عليه السلام من السوق، ويقولون: هرب الميرزا، هرب الميرزا. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لا أتذكر، ربما كان حضرته عائدا من الجلسة بعد حدوث الفساد أثناء الخطاب، وفي أثناء ذلك لاحظت شيخا كانت إحدى يديه مبتورة، وكان قد رش عليه الكركم، ويبدو أنها كانت بترت حديثا، ورأيته يضرب يده الصحيحة على المبتورة ويقول بالبنجابية أن الميرزا هرب، الميرزا هرب. وكنت أستغرب ما الذي حدث، فلم أفهم قصده، فكانت هناك معارضة، إذ كان المشايخ قد أثاروا الناس وكانوا يقولون ما يخطر ببالهم، سواء علموا خلفيته أم لا، فإنما كان يهمهم الكلام. وكذلك بين رضي الله عنه حدثا آخر، أن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام كان يمشي في مدينة لاهور، إذ هاجمه أحدهم من الخلف فسقط حضرته، وفي بعض الروايات أنه تعثر ولم يسقط. وكذلك رأينا الناس يرشقونه بالأحجار أيضا. باختصار، كانت المعارضة في تلك الآونة على أوجها، ومن الطبيعي أن بعض الأحمديين أيضا كانوا يغضبون ويستغربون من تصرفات هؤلاء. عندها تلقى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام إلهاما، ولم نجده في أي رواية بحسب المعلومات المتوفرة إلى الآن، لكن المصلح الموعود رضي الله عنه يقول إنه إلهام. باختصار، إنه من أبيات المسيح الموعود عليه السلام باللغة الفارسية،
يقول: أي يا أيها المبعوث، عليك أن تهتم بهؤلاء المسلمين الذين يسبونك. يقول الله تعالى ذلك إلهاما: لماذا يسبونك ويسعون لاغتيالك ويهجمون عليك؟ إنما يقاتلونك ويسبونك بسبب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لذا فالاهتمام بهم ضروري جدا. السبب الذي يضطهدونك لأجله هو حب النبي صلى الله عليه وسلم، لذا يحبهم الله تعالى كثيرا، فمهما كان سبب سوء الفهم أو غيره عليك أن تعتني بهم ولا تدعو عليهم. باختصار، لا بد أن نرى ما هو السبب وراء المعارضة التي نتعرض لها. هؤلاء الناس الذين يشتموننا ويقولون إن الشاي من قبلنا أسوأ من الخمر، ويمكن جواز شرب الخمر ولكن لا يجوز شرب الشاي من عند الأحمديين. قال المصلح الموعود رضي الله عنه بعد هذا: لو كانوا يعلمون أن شعلة حب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم التي تشتعل في قلبي لا تشتعل في قلوب مئات الآلاف منهم لخروا على أقدامكم. إن هؤلاء يعارضوننا لأنهم يظنون أننا ضد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسبب هذه المعارضة هي نوع من سوء الفهم. ثم بعد بيانات مفصلة عن نفسه قال أيضا: إذا كان الناس يعارضوننا ويسيئون إلي أو إلى مؤسس الجماعة أو إليكم، فعلى الأحمديين أن يتذكروا أنهم إخوتكم، ولكنهم وقعوا في سوء الفهم. لذا بدلا من أن تنزعجوا من هؤلاء المعارضين، ادعوا لهم وأخبروهم بالحقيقة. حين تخبرونهم بالحقيقة سيعلمون أننا لسنا أعداء محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل نحن محبوه الصادقون، ولكن أولئك الناس الذين يسعون لمقتلنا استعدوا ليموتوا من أجلنا. باختصار، علينا أن ندعو لمعارضينا كما قلت من قبل، وهذا ما علمنا المسيح الموعود عليه السلام، أن أدعو لهم، فمنهم ستنزل قطرات الحب ومنهم سيؤمنون. قال المصلح الموعود رضي الله عنه وهو يبين واقعة للمولوي عبد الكريم السيالكوتي رضي الله عنه: كان المولوي عبد الكريم يقول: كنت أقيم في الطابق العلوي، وكان المسيح الموعود عليه السلام يقيم في الطابق السفلي من المنزل. فذات يوم سمعت صوتا يشبه صوت امرأة جاءها المخاض، فاستغربت وسمعت الصوت بإمعان، فعلمت أن المسيح الموعود عليه السلام كان يدعو قائلا: يا ربي، إن الطاعون قد تفشى والناس يموتون بسببه، اللهم إن هلك هؤلاء الناس جميعا فمن سيؤمن بك؟ لقد ذكر الحادث نفسه، ولكن قيل هنا أنه عليه السلام كان في حجرة مجاورة وكان الصوت يأتي من الباب. على أي حال، الحادث هو الحادث نفسه الذي يذكره رضي الله عنه.
فكان المسيح الموعود عليه السلام يدعو قائلا: إذا مات هؤلاء الناس فمن سيؤمن بالله تعالى؟ انظروا الآن، إن الطاعون كانت آية أخبر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما نجد الآية نفسها مذكورة فيما أنبأ به المسيح الموعود عليه السلام أيضا. ولكن عندما تفشى الطاعون يتضرع أمام الله تعالى الشخص نفسه الذي جاء الطاعون لإظهار صدقه ويقول: يا ربي، من سيؤمن بك إذا مات هؤلاء الناس؟ إذن يجب على المؤمن ألا يدعو على عامة الناس، لأنه مأمور بإنقاذهم. إن إنقاذ عامة الناس واجب على المؤمن، فلو دعا المؤمن عليهم فمن سينقذهم؟ وإذا قبل دعاؤه سيموت الجميع. لقد أسست الأحمدية لإنقاذ الإسلام وإنقاذ المسلمين ولتعيد عظمة الناس إليهم، فكيف يمكننا أن ندعو على الذين أمرنا بإيصالهم إلى مكانة عليا؟ يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: إن الله تعالى يغار أكثر منكم. وقد قال عز وجل للمسيح الموعود عليه السلام في إلهام له ما معناه: فيا قلبي راعهم رعاية خاصة، فهم على الأقل يدعون حب رسولي. ففي هذا الإلهام قال الله تعالى مخاطبا قلب المسيح الموعود عليه السلام وجعله يقول ذلك بلسانه، لعل حضرته رضي الله عنه قال ذلك في خطابه في مدينة لاهور، ثم ذكر البيت نفسه في خطاب آخر في مدينة بهيرة وقال: إن الله تعالى يخاطب هنا قلب المسيح الموعود عليه السلام ويجعله يقول بلسانه أن يا قلبي عليك أن تراعي مشاعر هؤلاء الناس وعواطفهم حتى لا تتكدر قلوبهم، ويجب ألا تدعو عليهم بعد أن تسأم منهم، لأنهم يحبون رسولك على أي حال، وبسبب حبهم للرسول صلى الله عليه وسلم يشتمونك. إذن هذا هو الأصل في الموضوع. نعلم جيدا أن شريحة من معارضينا يعادوننا عداوة دون ما سبب، غير أن بعضهم قد انطلت عليهم حيلة هؤلاء المعارضين. والحق أن الأغلبية في باكستان وفي بعض البلاد الأخرى أيضا مأخوذون في شركهم، لذلك يخالفوننا، وإن كانت معارضتهم ناتجة عن حب سيدنا صلى الله عليه وسلم. عندما ينكشف عليهم أننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم سيقولون عنا بأنهم يقيمون عزة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأعينوهم. وسيأتي حتما يوم حين يزول سوء الفهم هذا بإذن الله. قال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أن أحد الكتاب الإنجليز يقول: يمكنك أن تخدع العالم كله لبضعة أيام أو تخدع بعض الأفراد للأبد، ولكن من المحال أن تخدع العالم كله للأبد، أي من الممكن أن يضل الناس كلهم لبضعة أيام أو يضل 10 منهم للأبد، لكن أن يضل العالم كله للأبد فهذا مستحيل. وهذا هو الأمر والواقع، لأن الحق يتجلى بالتدريج ويظهر للعيان في نهاية المطاف، وهذا ما نراه اليوم أيضا، حيث إن الذين كانوا قد وقعوا في خداع الآخرين وصدقوا أقوالهم فسيخرج منهم قوم ويصبحون أحمديين في نهاية الأمر. إن عدد أبناء الجماعة يزداد باستمرار، فكيف يزداد؟ إنه يزداد لأن الذين كانوا معارضين بالأمس أصبح بعضهم أحمديين، فهذه المعارضة سوف تنتهي في يوم من الأيام، وسيخرج منهم قوم يدخلون في بيعة سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام.
كثير من الناس يكتبون لي في هذه الأيام أيضا أننا كنا نعارضكم من قبل، فقيل لنا من طرفكم ادعوا واقرأوا كتب الجماعة، فلما قمنا بالدعاء وقرأنا مطبوعات الجماعة تبين لنا الحق، ونريد الآن أن نبايعكم وننضم إلى جماعتكم، وهذا الواقع مستمر منذ البداية. لقد كتب حضرة المصلح الموعود أيضا بهذا الصدد، وكذلك الخلفاء الآخرون أيضا، بأن كثيرا من الناس يذكرون هذا الأمر في رسائلهم، وهذا ما يحدث اليوم أيضا. فإذا كان هؤلاء المشايخ يدلون بتصريحات ضدنا في هذه الأيام، فإنما يبلغون دعوة الأحمدية خاصة في مناطق يصعب علينا تبليغ الدعوة إليها، وهكذا فإنهم ينجزون مهمتنا ويعملون لصالحنا. لا شك أننا ندعو لهؤلاء المشايخ أيضا بأنه إذا كان فيهم مسحة من الطيبة والخير فيلهمهم الله الصواب فيدركوا الحقيقة، ولكن علينا أن ندعو لعامة المسلمين أكثر بأن ينجيهم الله من أسر المشايخ. باختصار، إن معارضة المشايخ تنفعنا، حيث تصل دعوة الأحمدية إلى مناطق لم تكن تبلغها من قبل، أو لم يكن بوسعنا تبليغ الدعوة إليها، كما أن بعضا من المشايخ أنفسهم يتصلون بنا، لذا فواجبنا الدعاء والصبر، وهي خير وسيلة لنجاحنا إن شاء الله تعالى. إنما واجبنا أن نكن لكل مسلم مشاعر طيبة وأفكارا صافية، ونظل ندعو لهم بأن يفتح الله عيونهم فيعرفوا إمام هذا العصر ويؤمنوا به. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر.